عالسلامة. اليوم دورتنا باش نبداوها من شارع محمد الخامس وباش نوفاوها في شارع محمد الخامس. احنا توا وين المونجيلا هذيك ساحة 14 جانفي، وباش نبداو محمد الخامس، هذا النهج الكبير، الشارع الكبير اللي يربط منين المونجيلا، اللي يبدا منين المونجيلا ويوفى في Place Pasteur. وشارع محمد الخامس هو مزيان برشا، عجبني بالنخل متاعو ومعروف في اغلب الادارات، فما البنوك، les sièges الكبار نتاع البنوك، الكلهم موجودين لهنا. فما مدينة الثقافة، فما قصر المؤتمرات لهنا هذا على اليمين، الكلهم متواجدين في شارع محمد الخامس. اغزروا مزينو. قلت لكم دورتنا باش نبداوها بشارع محمد الخامس، اما مش نكملوها طول، باش ندورو على اليسار مع ال STB. من هنا هو نهج Cyrus le Grand، نهج القرش الأكبر ولا الكورش الأكبر، مش القرش الحوت يعني le requin، لا لا، القرش الأكبر هو ملك فارس. هذا القرش الأكبر يوصلنا حتى لنهج فلسطين. احنا باش ندورو من على اليمين، هذا نهج سوريا أو نهج سوريا أو كال BNA على يميننا. ال BNA هذه اللي على يميننا تعطي على شارع محمد الخامس وتعطي على نهج سوريا. احنا نكملوا طول نهج سوريا، كي نكملوا فيه طول وصلنا حتى محطة المترو مانديلا، وخرجنا على محمد الخامس. على اليسار هذا نهج موناكو، هذا sens interdit. نهج اللي بعده هذا نهج اليمن، ومن غادي فما restaurant coréen بنين برشا. احنا باش نكملوا الطول. هذا اللي على اليمين هذا hôtel Novotel. لكم كي نكملوا الطول خرجنا على l'arrêt نتاع المترو وخرجنا على شارع محمد الخامس. احنا باش ندوروا من هنا، هذايا نهج لاند، معروف بنهج لاند بالمدرسة الابتدائية متاعو، برشا قراو فيها وجماعة لافايت الكل قراو في l'école primaire. هذا نهج الهند. سكة المترو هذايا نهج مانديلا. احنا نكملوا طول. النهج هذا هو نهج الشام، واللي على اليسار هذيا البنية متاع المدرسة الابتدائية نهج الهند، هي تعطي على الأربعة أنهجة وعلى نهج الهند. كي نكملوا طول نهج الهند باش يوصلنا على نهج الهادي شاكر. على اليمين هذايا وعلى اليسار هذايا نهج أزدربال، نهج صدربال. على اليمين يزنا ال Champion، احنا باش ندوروا على اليسار. هذايا نهج صدربال أزدربال. على اليمين هذايا نهج أريحة. اللي مقابلنا لهنا وين فما ال peinture اللي على الحيوط، هذوك التيرانات نتاع Tunisair Club اللي انا مره صورت لكم الشعبه وقتها. نهج فلسطين هو على اليسار، هذه مدرسة نهج الهند، وهذا احنا مازلنا في نهج أزدربا او كنهج صدربا اللي يخطف الدورة، يعني مش مستوي. ندوروا لهنا، هذا نهج الشام، وين سكة المترو من غادي هذاك نهج مانديلا، هاو نهج الشام. هاي باقي مدرسة نهج الهند، من هنا يدخلوا التلامذة، الباب هذا على اليسار. الصية متاع نهج أزدربال متاع نهج صدربال اللي وريته لكم قبيليكا، هو نهج طويل ويقسموا le Champion، Champion يجي في الوسط. تو مرة نصورها لكم باش تنجموا تفهموا. على اليسار هذا نهج الباكستان، ويخلطنا لنهج فلسطين ويوصلنا حتى لشارع الحرية. وهذا نهج الأردن، bien sûr نهج الشام مازال مطول الطول. على اليسار فما Champion، احنا باش ندوروا على اليمين، هذا نهج الأردن. كملوا طول لين نخلطوا الشارع محمد الخامس، هذاك وين فما كان ال manège، وين فما البلايك غاديكا توا ولا parking هذاك. هذاك كان ال manège نتاع محمد الخامس. حسرة. ندوروا على اليسار، هاوكا الكمالة نتاع محمد الخامس، باش نمشيو داخلة منا باش نمشيو على مون بليزير. دوروا على اليمين مع ال rond-point هذا على يميننا نلقاو l'hôtel نتاع l'Espérance ونلقاو تراجي ستور. وين ال rond-point؟ احنا باش ندوروا على اليسار باش ندخلوا لمون بليزير. لهنا دورتنا توفى، وان شاء الله نتلاقاو في دورة اخرى، وان شاء الله تعلمتوا اسامي ونجا اكيد تسمعوا بيهم ولا تتعداو منهم، ما تعرفوش الاسامي بالضبط. لهنا نقول لكم بالسلامة، وإن شاء الله المرة الجاية في دورة أخرى إن شاء الله. أنا العصفور فوق النسرية.